السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول سؤال بيقول لي إذا اشترى شخص 3 قطع حلوى يحصل على واحدة مجانا، فإذا اشترى الشخص 25 قطعة كم عدد القطع التي سيدفع ثمنها؟ قال يا جماعة لو عندك خدت 3 قطع هتاخد معاها واحدة مجانا، ده اللي هيدفعه. ده المجاني الإجمالي كله يبقى كام؟ 4. فلو أخدنا 6 قطع معاها 2 مجاني يبقى الإجمالي كله 8. طيب لو أخدنا 9 عليهم 3 قطع مجانا يبقى الإجمالي كله 12. لو أخدنا 12 قطعة معاها كده 4 قطع مجانا الإجمالي كله 16. لو أخدنا 15 قطعة هناخد معاها 5 مجانا يبقى الإجمالي 20. طب لو 18 إجمالي معاها 6 مجانا الإجمالي 24. بس خلي بالك هو خد كام؟ 25. يعني في واحدة كمان زيادة هجمع بس واحدة على 18 يبقى هو دفع تمن 19 قطعة. السؤال التاني إذا كان راتب شخص في الشهر 7000 ريال يوفر منه 15%، كم يوفر في السنة يا جماعة؟ هنا عندي طريقتين للحل مش طريقة واحدة. ممكن أجمع الإجمالي كله أضرب 7000 في 12 أجيب الإجمالي الراتب في خلال السنة كلها، بعدين أضرب 15% في الإجمالي. أو إن أنا في حاجة أحسن من كده، أحسب 15%، يعني 15 على 100 من ال7000، يعني أوفر كام في الشهر الواحد، ثم أضرب الناتج في كام؟ في 12 مرة واحدة وخلاص. طبعا صفرين يروحوا مع صفرين، هنا في صفر نحط زي ما هو يا جماعة. هون أضرب بقى 7 في 15، 7 في 5 35، والسبعة في 1 ب7 وكمان 3 يبقى كام؟ 10. هيوفر في الشهر الواحد 1050. طب في 12 شهر كام؟ أضرب بس الرقم ده يا جماعة في 12. خلاص كده 2 في 1050 ب2100. حط صفر الخانة. 1 في 1050 يا جماعة ب1050 زي ما هي. نجمع كده مع بعضه، هذا 600 وهنا كمان 12 يبقى 1000، 12000 وكام؟ و600. طيب السؤال الثالث إذا كان مساحة المثلث أ باء ج 100 أوجد مساحة المربع. تلاحظوا يا جماعة المثلث ده مساحته 100. طيب ده في المنتصف بالظبط أهو، في المنتصف وعمودي صح كده، يبقى المساحة دي لوحدها 50 ودي 50. طيب نخلص خلاص من المساحة يا جماعة. عندنا مربع وبعد كده خلاص أهو مربع. ده طبعا إيه؟ قطر يقسم من ده إلى مثلثين متطابقين، ده 50 إذا ده كمان 50. المثلث كله مربع كله بيساوي كام؟ بيساوي 100 سنتيمتر مربع. السؤال التالي 10 طلاب يلعبون شطرنج وكل طالبين يلعبون مباراة، كم عدد المباريات يا جماعة؟ أنا عندي طريقتين للحل مش طريقة واحدة، أكتر من طريقة. أول طريقة يا جماعة طريقة الإيه؟ التوافيق. هم 10 هيروحوا يشتغلوا اتنينات، تمام كده؟ يعني بيساوي مضروب 10 على مضروب 2 في مضروب الفرق بينهم هو 8 يا جماعة. أفك 10 يبقى 10 في 9 في 8 مضروب وأوقف لحد كده. هنا 2 ضرب كام يا جماعة؟ 8 مضروب، بتروح مع دي. 9 في 10 ب90 على 2 يدينا 45. دي أول طريقة يا جماعة. الطريقة التانية عندي قانون بيقول لي إيه؟ اللي هو قانون المصافحات n في n ناقص 1 على 2، يعني هيساوي 10 n ناقص 1 يبقى 9 على 2 يا جماعة. طبعا 10 على 2 فعلى 5، 5 في 9 ب45. وده الحل الأسهل أو الأسرع عشان طلاب السنة تانية وسنة. قارن بين 13 على 8 وواحد ونص. طبعا يا جماعة واحد ونص أعرف أكتبها بشكل إيه؟ أقول له مثلا 15 على 10 واضرب تبادل ده مع بعضه ادينا 130. وتمانية يا جماعة في 15، 8 في 5 ب40، وتمانية في 1 ب8 و4 يبقى 12. 120 مثلا يا جماعة. طبعا ده أكبر، إذا ده أكبر أختار ألف، القيمة الأولى أكبر. إذا كان مساحة الدائرة الواحدة 9 طه، طبعا المساحة بتساوي يا جماعة بتساوي طه ناقة تربيع، صح كده؟ طه مع طه يبقى ناقة تربيع بتساوي 9. ناقة تربيع ديت ب9 يا جماعة. يبقى نقي بس أجيب الجذر ب3، يعني نص القطر عليها يا جماعة ب3، القطر كله ب6 يبقى ده 6 يا جماعة. طب هنا كم واحدة؟ 6 و6 و6 يعني 18. قال لي اوجد مساحة المستطيل يا جماعة طول في العرض، أقول له 6 ضرب كام؟ 18. 6 في 8 ب48. طبعا في الامتحان عملت كده لقيت 8 موجودة، اختار دي من غير ما تفكر، من غير ما تكمل حاجة عشان وقتك، تمام كده؟ بس أنا هكملها معاك عادي.
6 في 1 ب6 و4 يا جماعة يبقى 10. في الاختبار لو جبت بس أول رقم جبته صح اختاره مباشرة وروح الحل التاني عشان وقت الاختبار. إذا كان 10 أس 20 على 10 أس س بتساوي 10 أس ص، أوجد المتوسط. مين يا جماعة متوسط؟ يعني إيه متوسط؟ متوسط يعني س زائد ص على 2 مجموعهم على عددهم. تمام كده؟ طبعا هنا أقدر أضرب ضرب تبادلي يا شباب، تبادلي. يعني 10 أس س في 10 أس ص، 10 أس ص هتساوي 1 في 10 أس 20، يعني 10 أس 20. أساس زي الأساس أجمع الأسس يا جماعة، يبقى 10 أس س زائد ص هتساوي 10 أس 20. الأساس بيساوي الأساس يبقى الأس يساوي الأس. هقول له هنا س زائد ص بتساوي 20. أنا عايز دي على 2، اقسم دي كمان على 2، يعني هتساوي في الآخر كام؟ 10. يعني ده هو المتوسط. طبعا أعداد فردية متتالية. تمام يا شباب؟ لو قال لي متتالية أعرف إن الوسيط هو نفسه مين؟ المتوسط الحسابي. طب نكمل السؤال. متوسط الثلاثة الوسطى 17. يعني لو عندي يا جماعة 7 أعداد 2 3 4 5 6 7، العدد اللي في النص هنا الوسيط اهو يا جماعة 17. طب ليه قلت 17؟ لأنه متتالية، يبقى الوسيط نفسه المتوسط الحسابي. تمام؟ إيه السؤال؟ أوجد متوسط أول 3 أعداد. المتوسط يا جماعة برضه أهو، خلي بالك دول المتوسط هو نفسه مين؟ قلنا الوسيط برضه هو نفسه الوسيط. يعني أعداد فردية 17، يبقى اللي قبله هنا 15، اللي قبله هنا 13، اللي قبله هنا 11. أنا عايز ده. تمام كده؟ طيب نرجع هنا للكلام، أكد تاني على كده يا جماعة. لو قال لي كلمة متتالية معناها إيه؟ إن المتوسط الحسابي هو نفسه الوسيط اللي في النص، هو نفسه الوسيط. اللي بعده أوجد قيمة س يا شباب. هنا س وهنا 55، طبعا في عندي توازي أهو لو تلاحظ ده يوازي ده. تمام كده؟ يعني الزاوية دي س هي نفسها س برضه يا جماعة بالتناظر أهي، دي س كمان. طب دي كلها كام؟ دي كلها 180 طرح 55 يدينا 125. 5 أعداد أكبرها صفر، يعني الباقي كله سالب. هقول لك هو فين جميع الأعداد بقى هتكون إيه؟ موجبة ولا سالبة ولا أولية ولا فردية؟ طبعا سالبة، إن أكبر واحد فيهم صفر. تخيط سارة 8 أتواب في 3 دقائق. كم تخيط في إيه؟ 16 أتواب يا جماعة. يبقى عندك التمن أتواب في 3 دقايق. طب 16 بكام؟ أضرب بس دي في 2 عشان توصل ل2، أضرب كمان دي يا جماعة في 2 يدينا 6، يبقى في 6 دقايق. طبعا ده معجزة. إذا قطع القطار من الرياض إلى الدمام في 240 دقيقة، ركز في الكلام، دقيقة. كم سرعة القطار على بأن المسافة من الرياض للدمام 360 كيلومتر يا جماعة؟ طلب مني السرعة. السرعة بتساوي إيه؟ السرعة بتساوي المسافة على الزمن. المسافة عندك بكام؟ 360 كيلومتر. الزمن أقول له بالدقيقة ولا بالساعة؟ هنا ساعة، تلاحظ أهو الإجابة كلها بالساعة، لازم أحول إلى ساعة يا جماعة. 240 دقيقة فيها كام ساعة يا جماعة؟ هقسم على 60، يبقى 240 الأول أحولها إلى يا جماعة ساعات، إن الساعة فيها 60 دقيقة. صفر مع صفر اقسم يدينا 4، يبقى هقسم يا جماعة هنا على 4. 36 على 4 فيها 9، نحط الصفر يبقى 90 كيلومتر في الساعة. السرعة 90 كيلومتر في الساعة. إذا كان مع محمد 15 ورقة من فئة الريال، يبقى معاه كده يا جماعة 15 ريال، وضعف ما معه. ضعف اللي هو مين؟ ضعف ال 15 يعني 30، يعني 30 من فئة الكام يا جماعة؟ ال5 ريال. كام ريال مع محمد؟ هجمع كل دول 15 زائد، حط الصفر، 3 في 5 في 15، 150 و15 ادينا 165. إذا كان مساحة المربع بتساوي 16، أوجد مجموع نصفي قطري مربعين يا جماعة. رباعي الدائرتين يعني إيه؟ يعني عايز نص قطر ده بكام؟ زائد ده. هو نفسه بالظبط لو قلت لك كده هات لي المسافة دي، المسافة دي كلها يا جماعة دي عبارة عن إيه؟ متقسمة جزئين أهو، نص قطر الأول نص قطر التاني. طيب نرجع لكلمة تاني. المربع مساحته 16، يبقى الضلع بكام؟ الضلع ب4. ده 4 يا جماعة وده 4. أخدنا قبل كده حاجة بتقول لك إيه؟ مثلث ال45 يا جماعة. طبعا دي 45 ودي 45. لو ده واحد يبقى ده واحد، يبقى ده كمان واحد جذر 2، صح؟ طب لو ده 4 يبقى ده 4 كمان
يبقى ده 4 جذر 2. يبقى الطول ده كله على بعضه 4 جذر 2. عند أي نقطة تساوي عدد الكيلومترات مع عدد المبيعات يا جماعة. طبعا النقطة اللي فيها تركز النقطة دي. أشوف عندك كام من الأحداث السين وكم من الصاد. 600 مع إيه؟ مع 1000. أختارها يا جماعة هي 600 مع 1000. أحسب مساحة المثلث. طيب عندي هنا ده 120 يا جماعة ودي 30، إذا دي كمان 30 بالتقابل بالرأس، دي كمان 30. طب دي كلها 180 وده 120 يا جماعة متكاملتان، إذا دي 60. إذا دي كام زاوية دي؟ 90 درجة. 30 و60 90 يبقى الباقي 90. إذا ده مثلث قائم بالزاوية يا جماعة. المساحة بتساوي إيه؟ بتساوي نص القاعدة. اعتبر القاعدة دي يا جماعة هي نص القاعدة اللي هي 4، ارتفاع اللي هو 14، نص الأربعة ب2 في 14 يا جماعة يدينا كام؟ 28. اختار 28. السؤال التالي. ذهب محمد إلى رحلة برية يوم الأحد الساعة 5:30 مساء، وعاد إلى منزله يوم الثلاثاء الساعة 9:36 صباحا. خلي بالك عدل يا جماعة، ركز هنا مساء لكن هنا صباحا. كم استغرقت الرحلة بالدقائق؟ هعمل إيه يا جماعة؟ يوم الأحد الساعة 5:30 مساء إلى يوم الاثنين 5:30 برضه يا جماعة مساء. كان كم دقيقة دي؟ كم ساعة؟ 24 ساعة، صح؟ طب لاحظ بعد كده من الاثنين للأحد، الاثنين قصدي معلش للثلاثاء، ثلاثاء صباحا خلي بالك، يبقى هحسبها 5:30 بس صباحا. صباحا خد كم دقيقة؟ كم ساعة؟ خد 12 ساعة. ثم وصل للساعة 6 ساعة كم؟ 36. اطرح لي بقى 9 36 ناقص ايه؟ 5 30 يا جماعة ادينا في الآخر 4 ساعات و30 دقيقة و6 دقايق. 4 و6 دقايق. اجمع الإجمالي كله. الإجمالي يا شباب عندك 24 ساعة و12 ساعة و4 ساعات و6 دقايق. 24 و12 يبقى 36 زائد 4 كمان يدينا 40 دقيقة. يبقى 40 دقيقة يا جماعة كمان هو 40 ساعة، معلش أنا آسف، 40 ساعة و6 دقايق. 40 ساعة فيها كام دقيقة؟ أضرب 40 في 60 بيدينا 24. نحط الصفر. بص يا شباب، طبعا دي 60 معلش أنا آسف، 60 2400 وكمان الست دقايق يبقى 2406. قلت لي عشان عملت إيه؟ أول حاجة حسبت من الأحد للاثنين 24 ساعة ليه؟ مساء لمساء نفس الساعة. طب هنا من 5:30 مساء إلى 5:30 صباحا 12 ساعة بس، اجمعهم في 36 والفرق عندي 4 ساعات و6 دقايق، اجمعهم مع 40 يا جماعة يبقى عندك في الآخر اضرب أول 40 في 60 بقى 2400 كمان الستة يبقى 2406. سؤال جميل. طابور فيه 30 طالب أمام أحمد 20. يعني لو عندك هنا، لو هنا مثلا أحمد قدامه هنا يا جماعة 20 واحد، وإذا عندك خلف خالد، خالد مثلا ممكن يكون في، لازم هنا يكون هنا مثلا، يكون خالد هنا خلفه اللي بعد منه كمان 20 يا جماعة. طيب كم من بينهم، كم بين ده وده؟ هجمع 20 و20 ب40، طرح الكل 30 هيديني 10. الفرق بينهم يا جماعة 10 طلاب، زي ما صوروا بالظبط شكل ايه؟ شكل بن. ما عدد المئات؟ لو قال لي يا جماعة ما عدد المئات احذف لي أول رقمين. قال لك عشرات احذف أول رقم وهكذا واكتب الباقي، يبقى 763. تمام كده. إذا كان محيط المثلث 28، قارن بين 1 زائد س على 2 وجذر س زائد 1 على 2. يعني هات لي قيمة س من الآخر، هات لي س. تمام كده. المحيط اللي هو كله المعنى كله يا جماعة، يعني 13 زائد 12 زائد جذر س زائد 1 كل ده بيساوي 28. فدول مع بعض يا جماعة ب25. 25 من 28 وده الطرف التاني ب3، يعني جذر س زائد 1 بتساوي 3. أربع طرفين يبقى س زائد 1 بتساوي 9. جذر راح مع التربيع، يبقى عندنا س بتساوي كام مرة الطرف التاني بإشارة سالب؟ هتساوي 8. تمام كده. طب نجيب يا جماعة الطرف اليمين، 8 على 2 فيها 4، 1 زائد 4 يدينا 5. طب هنا 8 زائد 1 9 جذرها 3. 3 على 2 يا جماعة الطرف ده 3 على كام؟ على 2 ب1.5،
يبقى طبعا الأولى أكبر، أختار ألف. قطعة أرض مربعة الشكل أحيط بسياج طوله 48. أوجد مساحة قطعة الأرض يا جماعة. هي قطعة أرض مربعة الشكل يا جماعة، مربعة الشكل، المحيط كله 48 صح؟ طب الضلع واحد بكام؟ طبعا أقسم 48 على 4 يديني 12، يدي 12 وده 12 يا جماعة. المساحة بتساوي الضلع في نفسه 12 في 12 144. لما يجيلك في سؤال يا جماعة كده المنصف بذاته يقول لك أرقام مشابهة، هنا كده اعرف إن الإجابات الأرقام كلها غلط، مفيش أرقام صح. تمام كده؟ هو جايبها كده اجتهادي منه، بس اجتهادي. أوجد معدل درجات الطلاب من الذين حصلوا على 6 درجات أو أقل. والطبيعي يا جماعة شوفوا 6 درجات فين؟ درجاتها هي دي الدرجات. قال لي 6 أو أقل، أختار اللي مع 6 واللي أقل منها كله طبعا عدد الطلاب. تمام كده يا جماعة، ده هو المعدل. هنجمع كل ده ونقسم على كام؟ على عددهم. لو قلنا جماعة كده 5 و6 11، 11 زائد 2 13 و17 20 22. لو قسمنا يا جماعة 22 على عدد كله كم واحد؟ 6 طلاب على 6 هيطلع المفروض 3 ونص. تمام كده؟ طيب مفيش هنا 3 ونص، أقرب حاجة لها كام؟ أقرب حاجة ليها 4. أوجد قيمة س. طبعا يا جماعة عندي هنا في توازي، يعني في زوايا متناظرة وفي زوايا مثلا متحالفة زي دي. ده يساوي يا جماعة الزاوية دي مع دي مجموعهم 180 صح كده؟ متحالفتان هم. طب 125 إذا دي 55. نفس الشيء يا جماعة دي مع دي. تمام كده؟ دي 130 إذا دي كام؟ 50، بحيث مجموعهم يدينا كام؟ مجموعهم يدينا 180. المثلث كله مجموع زواياه 180. 50 و55 ب105 يا جماعة، من 180 هيدينا 75. قيمة مين؟ السين 75. أيمن يطبع 240 كلمة في 6 أيام. محمد يطبع 270 كلمة في 9 أيام يا جماعة. قارن بين ما يطبعه أيمن أو أحمد. أيمن طبعا بيطبع 240 على 6 أيام، هيديني 24 على 6 فعلا 4. حط الصفر. طب التاني بيطبع 270 على 9، 27 على 9 فيها 3. حط الصفر يا جماعة، طبعا يبقى الأول أكبر، أختار ألف. أيمن أسرع من محمد. قارن بين 1 طن 1 كيلو. طبعا مش فرق خالص يا جماعة، اللي عندك الطن كام؟ الطن ده مش أي مقارنة. الطن ب1000 كيلو جرام، لكن ده 1 كيلو بس. 1000 طبعا أكبر من 1. أسئلة هدايا في الاختبارات. لما يجيب لي يا جماعة حاصل ضرب أرقام زي كده وفيها فاصلات عشرية زي كده، خليها ولا كأنها موجودة، اضرب عادي. 1 ضرب 2 ضرب 3، 1 ضرب 2 ب2 ضرب 3 ب6. ثم أشوف بقى يا جماعة أجمع الفاصلات. هنا بعد رقم بعد رقم يبقى كده رقمين، وكمان رقمين يبقى بعد 4 يا جماعة. أحط الفصل بعد 4 أرقام، عد أدا 1 باقي كمان 3 أحطهم أصفار. صح يا جماعة، 6/10 آلاف. وهنا 6 صحيح طبعا صح. 6 قصدي معلش أنا آسف، 6/10 فدي أكبر. لما أقارن صفر زي صفر، هنا 6 هنا صفر، 6 أكبر أوقف، يبقى إذا الباقي يا جماعة بقى. 4 في 5 في 2 يا جماعة، ولا 10 طرح 10. 4 طبعا 4 في 2 ب8 في 5 دي ب40. لكن دي الضرب الأول. 10 في 4 ب40. 10 ناقص 40 يا جماعة بيدينا سالب كام؟ 30. أي حاجة موجب أكبر من أي حاجة سالب يبقى ألف. إذا كان س ب80 يا جماعة وص ب70، قارن بين م و110. طيب س يا جماعة ده أهي، س فين الس أهي؟ ب80. ص اللي هي دي ب70. م هتساوي كام؟ هعتبرها بالنسبة للمثلث ده يا جماعة زاوية خارجة. زاوية خارجة بس مجموع زاويتين بعيدتين. 70 زائد 80 150. يبقى دي يا جماعة 150 سواء جبتها من هنا أو من هنا. تمام؟ يبقى هنا م ب150 وهنا 110، يبقى الأولى أكبر، أختار ألف. أوجد قيمة س. هنا طبعا ده مثلث 60 60 يا جماعة، يبقى إذا دي كمان كام؟ 60. المجموع كله بيساوي 180، هتقول له 180 طرح 60 و 620 بيدينا كمان 60.
إذا كان 13 زائد س زائد 5 بتساوي س زائد كام يا جماعة؟ 5. أوجد س، طبعا س بكام؟ بالتبادل 13. دي أسئلة هدايا في الامتحان عشان الطالب يكون إيه؟ يطمئن ويجيب درجة كويسة. إذا كان س تربيع ناقص 1 على س ناقص 1 بتساوي 8، أوجد س زائد 1. طبعا يا جماعة ده س تربيع ناقص 1 فرق بين مربعين، أفكه إزاي؟ عبارة عن س ناقص 1 في س زائد 1. لما أقسم يا جماعة تحت على س ناقص 1 اللي هي دي تروح مع دي، خلاص دي راحت مع دي، يبقى س زائد 1 بس، س زائد 1 بس بيساوي 8. وطلب مني س زائد 1، أقول له يا جماعة الحل 8. أول عدد زوار الحديقة يوم السبت. السبت يا جماعة هو طبعا 60، أختار 60. أوجد الفرق بين عدد زوار الحديقة يومي الأربعاء والخميس. فرق يا جماعة يعني أطرح من بعض، أطرح الأربعاء أهو والخميس أهو، طبعا 70 طرح 30 يدينا 40. الحل ب40. تسير دراجة 1 كيلومتر، سؤال جميل جدا، في 1 دقيقة و20 ثانية. كام كيلومتر هتسير يا جماعة في ساعتين؟ عشان أحل صح لازم الأول أقول له يا جماعة بتسير 1 كيلومتر في كام؟ أحولها كلها ثواني. الدقيقة فيها 60 يا جماعة، و20 ثانية يبقى فيها 80 ثانية. يمشي 1 كيلو في 80 ثانية. كم تسير في ساعتين؟ الساعتين أجيبهم أحولهم من الساعات إلى دقائق إلى ثواني. تمام كده يا شباب؟ الساعة فيها 60 دقيقة، تمام كده؟ في 2 في 120. طيب أحولهم يا جماعة دول دقايق 120 دقيقة إلى ثواني. أضرب 120 في كام؟ 120 كمان في 60. حط الأصفار، 6 في 12 ب72، 720 يا جماعة. بقول له أهو أكني بقول لك كده، أنا معاش 7200. هيمشي قد إيه في 7200 ثانية؟ تمام كده. ضرب تبديل يا جماعة، تبادلي. بقول له كده السين بتساوي، طبعا ده ضرب ده يا جماعة في 7200 اسمه 80، صفر مع صفر 72 على 8 فيها يا جماعة 9، حط لنا الصفر يبقى 90. بختار إيه؟ 90. قارن بين 5 في 4 و4 زائد 4 4 مرات يا شباب. طبعا 5 في 4 ب20، 4 نفسها 4 مرات، أكيد نقول 4 في 4 ب16. بنقول أكبر، اختار أنا. إذا أعطى طبيب 96 علبة دواء ل8 مرضى بالتساوي، وكل مريض يستخدم علبة شهريا، كم شرط يكفي العلبة للمريض الواحد؟ هنقسم الأول يا جماعة 96 دي 96 على 8 مرضى. 9 اسم 8، 9 فيها كام؟ 8 فيها واحدة، وباقي معانا واحد، خلينا بقى 16 على 8 فيها 2. تمام كده يا شباب؟ يبقى كل مريض هياخد كام؟ 12. عنده 12 إيه؟ علبة. الاتنين هياخدهم في سنة كاملة. تمام؟ يبقى كل مريض هيكفيه 12 إيه يا جماعة؟ 12 علبة. 12 علبة. إذا كان 8 أس ص ناقص 1 بتساوي 2 في 4 أس س ناقص 2، أوجد س بدلالة ص. يعني س بتساوي كام ص يا جماعة؟ هعمل إيه؟ خلي بالك أخليها الأسهل شيء، أخلي دي كلها 2. دي 8 2 أس كام؟ 2 أس 3. فكان يقول لها 2 أس 3 مضروبة في ص ناقص 1 هتساوي 2 ضرب نفس الشيء الأربعة، أخليها 2 أس 2 ضرب س ناقص 2. واضح؟ اضرب بس اللي جوه يا جماعة، يبقى 2 أس 3 ص ناقص 3 هتساوي، هنا هضرب، عندك 2 أس 2 س ناقص 2 في 2 ب4، في واحد هنا يا جماعة على فكرة، نجمع ده خلاص كده، يبقى دي بقى 3 برضه، أصبحت 3. الأساس زي الأساس، يبقى الأس يساوي الأس يا جماعة، عندك يبقى 3 س 3 ص ناقص 3 بتساوي 2 س برضه ناقص 3. فدي يا شباب تروح مع دي، 3 ص بس بتساوي 2 س. هو عايز مني إيه؟ قال لي اوجد س بدلالة ص. عايز س لوحدها، اقسم على 2، اقسم على 2 يا جماعة، تروح مع دي، يبقى س بتساوي 3 على 2 ص. في أي ساعة كان أعلى إنتاج للماكينة رقم 1 يا جماعة؟ رقم 1 اللي هي الأحمر دي يا جماعة، أعلى إنتاج ليها الساعة دي. وصل هنا كده يا شباب، كان الساعة كام؟ 9:30 دقيقة.
اختارها يا جماعة ج 39 دقيقة. إذا كان 7 ألف بتساوي جذر 7، فإن ألف بكام؟ طبعا عندك بقول لي كده يا جماعة أقسم الطرفين على، عايز ألف بس، على 7 على 7. جذر 7 على 7 يا جماعة، هل في هنا جذر 7 على 7؟ لا. طب ممكن أقول لك جذر 7، السبعة دي أقدر أخليها 7 جذر 7 في جذر 7، صح؟ اللي هي 7 جذر 7 بيدينا 7، طير دي مع دي هيدينا 1 على جذر 7 لأن هي موجودة. قارن بين س وص يا جماعة، س وص. طيب الصاد أنا أعرف أجيبها عادي، 145 دي كلها 180 ناقص 145 يا جماعة هتبقى 35 موجودة عادي، لكن س بكام؟ معرفش س بكام، مقدرش أجيب، مقدرش أحدد قيمتها كام. تمام كده؟ إذا هنا أقول له ده البيانات غير كافية، البيانات غير كافية. 4 أس 6 يا جماعة، ركز بقى في السؤال ده، مضروب في نفسها 4 مرات، هعمل إيه؟ هتساوي 4 أجمع الأسس كلها، 6 و6 12 و6 18 و6 24. هل عندي 4 أس 24؟ لا، في 2 أس 24 يا جماعة ما تنفعش. تمام كده؟ 12 ما تنفعش برضه. هعمل إيه؟ هنا 2 أهي، أخلي 4 دي 2 أس حاجة، هتساوي 2 أس 2 24، يعني 2 أس كام؟ 48. هي اللي صح. تسير سيارة من المدينة أ إلى المدينة ب بسرعة ثابتة نصف المسافة في 40 دقيقة وباقي المسافة في 20 دقيقة. إذا كان المسافة بين أ وب 160 كيلومتر، احسب السرعة المتوسطة. إيه يا جماعة السرعة المتوسطة؟ بتساوي الزمن الكلي، السرعة المتوسطة بتساوي معلش المسافة الكلية، المسافة الكلية على مين؟ على الزمن الكلي. خلي بالك المسافة الكلية عندك 160 صح؟ ولكن جالك هنا الزمن جالك بالإيه؟ بالدقايق، 20 دقيقة و40 دقيقة، يعني كام يا جماعة؟ يعني 60 دقيقة، يعني 1 ساعة. هتساوي في الآخر 160 كيلومتر في الساعة. طلب مني هنا في إيه يا جماعة؟ في الساعة. خلاص كده، عشان كده حولت الدقايق لساعات. 160 على 1 بتساوي 160، أختار ج. إذا كان لم بتساوي 6 م، فإن 3 لم بتساوي كام يا جماعة؟ هضرب بس دي في 3، دي كام في 3 يبقى اديني كام؟ 18، الحالة 18 م. إذا كان طول المستطيل س وعرضه ص يا جماعة، لو عندك مستطيل طوله س وعرضه ص، أو المحيط بيساوي إيه؟ الطول زائد العرض واضرب في 2، أو 2 س زائد 2 إيه؟ ص. أختار بقى. طلب من المحيط. إذا تحرك الرياضي على محيط ثماني منتظم طول ضلعه 10، واحد من ده جاب 10 من نقطة س، بدأ من عند نقطة س من هنا. تمام كده؟ فقطع مسافة 180 متر يا جماعة. طب هو يمشي 180 دي يعني وصل عند كام؟ قال لك اهو اين ساقط في الاخر؟ قال له هنا ادي طبعا كل واحده من دي 10 يا جماعه، 10 يبقى ده عند 1 2 3 4 5 6 7 8، رجع بنفسه يا جماعه، 8 في 10 في كام؟ ب 80، حاجه كده 80. تمام كده؟ طب كمان لفه يبقى 160 نفس الكلام، 160. طب ده 180 يا جماعه، يبقى كمان واحده 170 180، يبقى اخره عند لام، يقف عند لام. أوجد قيمة س يا شباب. طبعا تلاحظ عندك هنا المثلث ده متساوي الساقين وده متساوي الأضلاع، طالما مطابق الأضلاع يبقى كل زاوية من زواياها بتساوي كام؟ 60 60 60. أنا عايز خلي بالك المثلث الكبير يا جماعة ده قائم الزاوية ودي 60، إذا دي 30 صح كده؟ 30. طب دي مطابق الساقين، إذا الزاوية دي بتساوي دي. أطرح 180 ناقص 30 هيديني 150، أقسمها على الاتنين يا جماعة يبقى دي 75 ودي 75. طيب دي كلها كام على بعضها؟ ب180 مع 60 زائد 75 بيدينا 135. أطرحها من 100 وكام؟ و80 كلها على بعضها 180 هيدينا 45 درجة. السؤال الأخير، شكل المجاور يا جماعة أوجد قيمة س. طيب لحظة يا جماعة هستعمل هنا التشابه في مثلث صغير اللي هو ده، ومثلث يا جماعة كبير. تمام كده؟ أقدر أقسم ببساطة جدا، أقول له 4 هو وتر المثلث الأصغر على
الوترة الكبيرة يا جماعة كام؟ اجمع كل ده 4 و6 10 و2 12 هتساوي الضلع الصغير س على الضلع الكبير. خلاص يا جماعة. أقدر أقول برضو مثلا 4 على س بتساوي 12 على 9 عادي تمشي. أختصر دي مع دي يا جماعة، فيها طبعا 1 وهنا فيها 3 ودي مع دي فيها كام؟ التلاتة برضو. أصبحت يعني س بتساوي كام؟ س بتساوي 1 في 3 ب3. حل 3. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.